السلام عليكم، الله يسعد اوقاتكم بكل خير. اليوم رح نبدا نتعرف على برشلونه، نتعرف عليها عن طريق واحد من اساطير هندسه العماره، جاودي، اللي لليوم له مباني جدا مميزه بستايله الخاص المجنون ممكن نعتبره. اللي درسوا هندسه العماره اكيد درسوا عن جاودي. رح نطلع على بارك فيلا سيوتاديلا اللي كانت بدايات مشاريع جاودي فيها. نطلع على البارك ونشوفكم هناك. احنا هون قدام واحدة من بوابات حديقة السيوتاديلا اللي قبال ساحة الأرض تريومف هنا في برشلونة. رح نفوت هلا على الحديقة ونشوف شو الأثر تبع جاودي فيها. Hola. يا ساتر. من أول المشاريع اللي بدأها جاودي كانت هون في حديقة السيوتاديلا. كان لسه طالب وقبل ما يتخرج اختارت البلدية يصمم بعض الأجزاء هون في الحديقة، من ضمنها الأمور المائية، الأماكن المائية هاي، البوابة وبعض الأماكن الثانية. هاي الحديقة اللي بدأوا شغل فيها بالقرن ال19، حديقة جدا جميلة وجدا ضخمة. العائلات بيجوا عليها من الصبح لليل، في أنشطة والدخولية لها مجانية، بس الواحد بيجيب أغراضه وبيفرش على الأرض في أي واحدة من الساحات، أكلوا معه وبيقضوا اليوم هنا بالكامل. خلصنا أول الخطوات في رحلتنا مع جاودي من حديقة السيوتاديلا اللي ممكن نرجع لها لأنه هنا في حديقة الحيوان الأشهر في كاتالونيا. رح نطلع هلا على باسيج دي غراسيا اللي شفناه اللي كانوا مسكرين وبيبيعوا فيه الكتب والورد، ونشوف شو في أثر لجاودي في باسيج دي غراسيا. جينا هلا هون على باسيج دي غراسيا، او في ناس كثير بسموه شارع الماركات، لانه كل الماركات اللي الواحد ممكن يتخيلها موجوده هون بمختلف المستويات. اليوم الشارع شغال عادي، ما في اي شيء مسكر. وعندنا هون كاسا باتيو، واحد من الاماكن المشهوره جدا لجاودي، واللي بيعرف جاودي او قارئ عنه او دارس عنه مجرد ما يشوف المبنى بهذا التصميم على طول بيعرف انه هذا واحد من المباني تبعت جاودي. الواحد يشتري شقة هون في باسيج دي غراسيا يعتبر حلم. الأسعار شوي مرتفعة، لكن جمال المكان والموقع وأهمية هذا الشارع وتميزه بيخلينا نعرف فعلا ليش الأسعار هون مرتفعة. عند محمد سنو أي تفاصيل بالنسبة للأسعار، أو حتى لو الواحد بده يجي إجازة ويستأجر هون في باسيج دي غراسيا بتلاقوا كل الديتيلز بالموقع عند محمد سنو. احنا هون بالنا كاسا باتيو اللي شفناه تبع جاودي، ورانا في عندنا مطعم تابا تابا، واحد من اشهر المطاعم هون الاسبانيه اللي عنده التاباس. رح نشوف شو هي التاباس ونمر وناخذ شغله هيك على السريع ونكمل مع الاماكن تبعت جاودي. التاباس هي المقبلات هون باسبانيا، وهي اشهر الاكلات، يعني معظم الاكلات بلاقيها الواحد هي المقبلات في المطاعم. اشهر نوع منهم هي الباتاتاس براوس، مكعبات بطاطا مقليه بتتقدم مع شيء بسموه الاليولي، بتشبه كثير الصلصه التوميه تبعتنا، لكن ممكن الواحد يطلبها سبايسي. الاسبان مش كثير بيحبوا السبايسي، فعشان هيك بخيروا دائما الواحد. خلينا ناخذ هون على السريع واحده من تابا تابا ونكمل في باسيج دي غراسيا ونشوف شو في كمان اماكن لجاودي. ميرسي، اديو. كثير ناس بيعرفوا بعض الكلمات الاسبانيه زي اديوس اللي هي باي او مع السلامه. هون بالكتالوني بيحكوها اديو، وكل واحد عم بيلحنها بكيفه، مش شرط يحكيها اديو بالضبط.
على حسب يعني المزاج والروقان اللي هم فيه. قربنا على المكان الثاني اللي برضه في باسيج دي جراسيا لجاودي، رح نقرب ونقعد عنده وناكل البطاطس برافاس. هذا هو ثاني الاماكن هنا في باسيج دي جراسيا، يعني 5 دقائق من المكان الاولاني اللي شفناه اللي هو كاسا باتيو. هذا لا بادريرا او سموه كاساميلا، على طول بتشوفوا هيك التصميم تبعه غريب، وزي ما حكيت قبل هيك اللي بيعرف جاودي وبيعرف شغل جاودي مجرد ما يشوف المبنى بيعرف انه هذا إله. بهاي الاماكن تاعت جاودي المباني اللي شفناها وفي غيرها كثير في برشلونه، كلهم الواحد بيقدر يفوت ويتفرج عليهم من جوا، لكن التصوير فيه شوي تجديد عليهم. نركب الباص هلا ونروح على الخطوه اللي بعدها ونشوف شو في كمان اثار لجاودي في برشلونه. من باسيج دي جراسيا احنا هون هلا في بارك جويل، الحديقه او المنتزه الكبير رائع جدا. تقريبا كل السياح اللي بيجوا على برشلونه لازم يمروا هون على بارك جويل. دخوليتها 10 يورو، لكن في شغله كثير حلوه، اللي معه بطاقه المكتبه العامه مشترك فيها بيدخل هون ببلاش، واصلا الاشتراك في المكتبه العامه ببلاش ببرشلونه. المكتبه هي لحالها قصه لازم نروح ونغطيها. خلينا نمشي هيك في بارك جويل ونتفرج شو في شغلات لجاودي. احنا هون هلا بالساحه الاشهر في بارك جويل، الاعداد جدا مميزه والمطل من هون كثير مميز. لفينا اللفة هاي عشان ننزل ونشوف شو فيه بطريقنا لتحت. إذا طلعنا من بارك جويل، للأسف ما خلصناه بالكامل، ما شفنا كل شيء فيه، لكن لازم نطلع ونروح على آخر الخطوات اليوم اللي رح نروحها، ساغرادا فاميليا. جينا هلا على هذا المكان اللي هو افينيودا جاودي، وقبل ما نبدا نمشي فيه خلينا نشوف هذا المكان اللي قبالنا جزء من مستشفى سان باولو اللي تحول لمتحف، بيصير عليه عرض بالليزر رائع جدا بشهر 12.
غير هيك مستشفى سان باو يعني لو نطلع عليه من فوق تحفة فنية، مستشفى قديمة جدا. رح نحاول نجيب هيك صورة من فوق نقدر نشوف التفاصيل اللي فيها. خلينا نرجع هلا على افنجودا غاودي ونبدأ نمشي فيه. إذا إحنا هنا بأفنجودا غاودي، وأفنجودا هي الكلمة الكتالونية لأفنيو أو أفينيدا بالإسباني، وراح نشوف المحلات والمطاعم على اليمين وعلى اليسار، وبنهاية هذا الشارع راح نوصل لساغرادا فاميليا. وصلنا اخيرا لساغرادا فاميليا اللي غاودي وقت ما بلش يشتغل فيها ما اشتغل اي شيء ثاني، ترك كل شيء وركز عليها، وبوفاته ما كان مخلص منها تقريبا 25%، لكن بالرسومات والمخططات والمجسمات اللي تركها لهذا المبنى كملوا الشغل، وكان متوقع انها تخلص في 2026، لكن مع الكوفيد يمكن تتمدد كمان سنتين او اكثر، الله اعلم. تحفه فنيه، اذا بنطلع على التفاصيل الصغيره اللي موجوده في هاي البنايه شيء خيالي، وكل جزء فيها كل زاويه بتختلف عن غيرها. تحفه فعلا رائعه هاي الساغرادا فاميليا، والله اعلم امتى رح تخلص. وزي ما شايفين الكرينات محاوطيتها بالكامل. وشو بدنا نحكي، هاي هي الساغرادا فاميليا. هون وقبل ما نفوت على ساغرادا فاميليا حاطين هذا المجسم اللي بيبين بالرمادي الأجزاء اللي انتهوا من بنائها، وبالأصفر اللي لسه بيبنوا فيها. إذا أخيرا دخلنا على ساغرادا فاميليا، وأول شيء ممكن نلاحظه هذول العمدان اللي شبه عمدان كنا شفناهم ببارك جويل إذا متذكرينهم، وحنحاول هيك نحطهم عشان نقدر نقارن بينهم. وشايفين في أكثر من مستوى جوا هذا المكان، ما بعرف قد إيه ممكن نطلع، إذا بيخلونا نطلع لفوق خلينا نتمشى ونشوف شو ممكن نعمل هون. ببداية المتحف هون عنا بنشوف مراحل البناء اللي مر فيها لغاية هلا الساغرادا فاميليا. هون تقريبا من 50 سنة كان بهذا الشكل. خلينا نكمل. عنا هنا بالمتحف جزء من أهم الأعمال اللي عملهم غاودي. كنا شفنا بارك جويل، وهي كاسا باتيو، وكاسا ميلا لا بيدريرا، هدول اللي شفناهم في باسيج دي غراسيا. طبعا الأعمال اللي عملها ما بتخلص، وصعب جدا الواحد يغطيهم في يوم واحد.
هاي المنطقة هون حوالين سجرادا فاميليا واحدة من أروع الأماكن اللي ممكن الواحد يسكن فيها. أسعارها جدا مناسبة، موقعها ممتاز، من ناحية خدمات ومواصلات الواحد ما بيسأل في برشلونة. يعني كان في إلي أنا حوار هيك مع محمد سنو أول ما جيت في أول كم شهر، ومحمد سنو الله يعطيه العافية أنا يعني كل أموري اشتغلتها عن طريقه بالنسبة للسكن والأوراق والحكومة والحكي هذا كله. فبعد شهرين بقول له يعني يعطيك العافيه المنطقه جدا رائعه والخدمات اللي فيها ممتازه والمواصلات رائعه. قال لي لا رائعه ولا شيء، زيها زي كل الاماكن في برشلونه، وين ما يسكن الواحد بيلاقي نفس الشيء. وفعلا بعد شهر شهرين واكثر من القعده الواحد بلش ينتبه لهذا الموضوع. فمن ناحيه المواصلات والخدمات ابدا ما بيشغل باله الواحد، لكن الموقع هنا رائع جدا جدا. ومن هذا المكان من بارك أو بلاسا جاودي بننهي هاي الحلقة. بتمنى أنها تكون عجبتكم. طبعا ما غطينا كل إشي لأنه الأماكن كتير وفي مدن وقرى معمولة يعني هيك ماخذ الفكرة من جاودي. ممكن في الحلقات الجاية وإحنا بنغطي أمور تانية نمر من جنب هاي الأماكن رح نذكرها إن شاء الله. بهيك بنكون خلصنا الحلقة. بنتمنى نشوفكم بأوقات تانية وبأماكن جديدة في كاتالونيا وفي برشلونة. أديو.